لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي جعل لكل أمة منسة ليذكروا اسم الله على ما أرزقهم من بحيمة الأنعام وعلم التوحيد وأمر بالإسلام الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله الله اكبر الله اكبر ولله الحمد ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمد عبده ورسوله الذي هدانا الى دار السلام الله اكبر الله اكبر لا الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد أما بعد فاعلموا أن يومكم هذا يوم عيد شرع لكم ما فيه مع أعمال أخرى قد سبقت في الخطبة قبل هذا العصر سبحوا الازهية بالإخلاص وصدق النية وبين لي نبيه وصفيه صلى الله عليه وسلم وجوبها وفضائلها سننه في كتب الفقه مسائلها الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد فقد قال عليه الصلاه والسلام ما عمل ابن عادر من عمل يوم النهر احب الى الله من إحراب وانه لياتي يوم القيامه بقرونها واشعارها فيها وان الدماء ليقعوا من الله بما كان قبل ان يقع بالارض فطيبوا بها نفسا الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد وقال اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله ما هذه الابراهيم وقال سنه ابيكم ابراهيم عليه السلام قالوا فما بكل شعرة حسنة قالوا الصوف يا رسول الله قال بكل شعرة من السوف حسنة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله العام وقال عليه الصلاة والسلام من وجد سعد لأن زحيا أن زحيا فلم يزحي فلا يحزر مصلانا الله أكبر الله أكبر لا الله وقال ابن عمر رضي الله تعالى عنه على زوحي يومان بعد يوم الأضحى وعن علي مثله وهذا بعد من الفضائل وتعلم من العلماء المسائل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن ينال التقوى منكم كذلك سقرها سفر سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد